هاد لا فيديو ديستيني لكاع الناس اللي صالاري وبغاو يوليو دي زونتربرونور مقاولين. واش كتظنوا انكم واجدين؟ اليوم غنعطيكم 11 الحاجه اللي خاصكم ضروري ديروا قبل ما تطلقوا من خدمتكم وتبداو هاد المغامره باقل الاضرار. اول حاجه لوطوموتيفاسيون، التحفيز الذاتي. فاش كنت صالاري كنت كنمشي الصباح كندخل البيرو كنلقى السوبيريور ديالي كيقول لي ها هما لي طاش اللي عندك هاد النهار، اشنو الخدمه اللي خاصك دير كنديرها. فاش كنسالي كنتسناه يعطيني النتيجه ديال ديك الخدمه اللي درت. هادشي كامل خصك تنساه، خص تولي انت كتموتيفي راسك. ما كاينش شخص فوق منك اللي غيبدا يقول لك خاصك دير هاد الخدمه وتساليها في هاد الوقيته فلانيه. هاد الشخص ينكزيست بلو. وفي عالم المقاوله بزاف غيقولوا لك صعيب، بزاف غيقولوا لك ما يمكنش، بزاف غيقولوا لك ما تقدرش، وبزاف غادي يقولوا لك هاد الفكره دارها بنادم قبال منك. هاد الاصوات كاملين ما خاصكش تسمع ليهم وتاوتوموتيفا راسك. ثاني حاجه خدم وانت خدام. ما تقولش اليوم انا صالاغي غدا غنحبس الخدمه وبعد غدا غنولي اونتربرونور. غندخلوا شويه في الارقام، لان افترض كتخدم 8 السوايع وكتنعس 6 السوايع. بزاف ديال بنادم غيبدا يقول لك لا 6 السوايع بزاف ما نقدرش نعس انا 6 السوايع. شوف هنا كنهضروا على الاحلام ديالك. 6 السوايع سي لو مينيموم باش توصل. الا ما كنتيش لعاب الكره، ما عندكش موهبه الغناء، ما واردش، ما عندكش، ما رابحش في اللوطو، خصك تنعس 6 السوايع مينيموم 5 سنين. ما غيطرى لك والو بلا ما تقول لا ما نقدرش على 6 السوايع. غتبقى لك ساعتين في النهار ديال تقدر تاكل فيها، تكونيكطا، تجلس مع صحابك. غتبقى لك 8 السوايع. 8 السوايع كتخدم فيها في خدمتك، 6 السوايع كتنعس فيها، وساعتين ديال الماكله وديال فيسبوك وانستغرام. غتبقى لك 8 السوايع غتخدم فيها على البروجي ديالك. البروجي ديالك يقدر يكون محلابه مشارك فيها انت وصاحبك، تقدر تكون قهوه، تقدر تكون صنعه عندك في يديك، تقدر تكون اي كوميرس كتخدم في الانترنت. ما عرفتش انا شنو هو داك البروجي. المهم غتكون خدمتي في مده عام عامين ديال الخدمه. واحد ديكتون ديال دوين جونسون الممثل الشهير دروك كيقول لك ما تخدمش 8 السوايع في شركه ومني ترجع لدارك ما تخدمش على اهدافك الخاصه. انت ماشي متعب، انت غير ملهم. هذاك اللي عندك سي مونك دانسبيراسيون ماشي عيا. كاين اللي كيسالي خدمته وكيمشي للقهوه، يقدر يتفرج في دي ماتش، يقدر يمشي لدارو يبقى يلعب البلاي حتى 3 الليل، يقدر يمشي للكباري يبقى سهران وما كيعياش. ولكن ملي كتجي للخدمه كيقول لك لا انا عيان ما عنديش الوقت. هذاك نقص في الالهام في الانسبيراسيون. توجور افوار ان بلان دو سيكور. ثالث حاجه ديما يكون عندك ان بلان دو سيكور. هنا كنهضر مع الناس اللي هذاك الصالير ديالهم معيش به والديه ولا معيش به ولادو ومراتو ومعولين على لو صالير باش يبقاو عايشين. ما تطلقش من خدمتك حتى ديك الخدمه اللي كتكون خدام اون باراليل تكون كتدخل ليك على الاقل الصالير اللي انت كتشد. وفي المقاوله خصكم تفهموا واحد القضيه، ان اونتربرونور ما كيكونش عنده صالير فيكس. يقدر شهر يدخل فيه مليار، الشهر اللي وراه يدخل 0 درهم. هنا شنو كيفاش غدير تكالكولي؟ باغ اكزومبل بديتي خدمتي عام، انت خدام صالاغي او ميم طون كتخدم على البروجي ديالك. الشهر الاول ربحت 2000 درهم، الشهر الثاني ربحت 6000، الشهر الثالث ربحت 3000. غنشد داك لو مينيموم اللي ربحت، هذاك هو لو صالير ديالك. ديما شد اقل حاجه، ما تشدش هذاك الشهر اللي مزيان وديك الساعه عاد تطلق من خدمتك. كيف ما قلنا اقل الاضرار. نعطيكم ان اكزومبل في لا فامي ديالي. واحد السيد كان خدام في لارام، سي ان شيف دو كابين كيتكلف بلي ستيوارد، هو اللي كيستفهم. واحد النهار جاو قالوا لهم غنعطيوكم لو ديبار فولونتير شكون اللي بغاه. جا هو قال لهم انا بغيت نخرج، عطاوه مليون ديال الدرهم، 100 مليون. شنو دار؟ مشى امبورطا 2 كونتينر من لاشين هو واحد شريكو، تقامت عليه لا ترانزاكسيون بشي كداو 90 مليون. هو شاد 100 وميزه كداو 90. ديك السلعه اللي جاب الي با اوتوريزي باش تدخل للبلاد، تبلوكات ليه في لادوان ما دخلوش لي كونتينر. الى يومنا هذا هادشي اللي كنعاود لكم سي اون استوار طرات في 2002. الى يومنا هذا باقي بلا خدمه، ومراته مسكينه هي اللي خدامه وهازه الدار هو في لا ديبرسيون. ديما افوار ان بلان دو سيكور. ايبارن طون ارجون، ديما شيط فلوس من داك الصالير. هنا كنصحكم تقراو واحد الكتاب سميتو لوم لو بلو ريش دو بابيلون، اغنى رجل في بابل. هنا خاصك مينيموم تخلي واحد 10% من الصالير ديالك. الا قدرتي تخلي اكثر خلي اكثر. المثال ديالي فاش كنت صالاغي كنت عايش مع الدار، ما كنتش مجوج، ما عنديش مسؤوليه، ما عنديش ولادي. كان داك الصالير كامل الا ما خسرتش شي حاجه على موالين الدار راه كنخبي كنجمع باش نبدا نميزي في داكشي ديالي.
كانت عندي طوموبيل بعتها. ديما ايبارني فلوس، راه ما كاينش شي مشروع كيبدا بلا راس المال، وضروري من لي فون بروبر في الاول. قاعده ديال 6 موا دو سيرفي، خصك 6 شهور ديال لا سيرفي. شوف قبيله هضرنا على الفلوس اللي غيخصك باش تبدا البروجي، دابا كنهضروا على الفلوس، واحد الفلوس غتجمعهم ابار. مثلا انت باش تصرف على داركم، لنفترض معيش والديك معك في الدار، عندك مراتك عندك ولدك، كيخصك في الطوطاليتي ديال لي شارج ديالك 10000 درهم في الشهر. غتشد 10000 وتضربها في 6، ديك 60000 درهم ما غتقيسهاش. نهار غتبدا المقاوله ديالك غتبقى في واحد كتسمى ان كونت دورجونس، كيف ما طرا لينا في الكوفيد كيما شفنا في كورونا. فاش ضربات كورونا ما كاين حتى شي واحد اللي غيعتقك. تما دوك لي 6 موا ضروري كيكونوا عندك، حيت شوف لا بروبابيليتي باش تفشل في المقاوله الاولى طالعه بزاف. غتاكل الدقه الاولى غتنعس ما تقدرش تنوض. الا كنتي مخلي ان بلان دو سيكور، اون سورتي دورجونس باردون، واحد 6 شهور مخليها ابار، كتقدر تفكر وكتبقى غادي مرتاح. اوبليجي 6 موا دو سيرفي. سادس حاجه ابروندغ ا فونت، خصك ضروري تعلم تبيع. الا خاصك مهاره وحده كمقاول هي لا فونت، خصك ضروري تكون كتعرف تبيع. الا عندك ان برودوي الا ما كتعرفش تبيعو، راه واخا تكون كتصوب احسن ساندويتش في العالم ولا كدير احسن كوافير في العالم وما كتعرفش تبيعها، راه ما غتدخل حتى ريال. لي زوم دافير الكبار كاملين سي دي فوندور. عزيز اخنوش سي ان فوندور، مولاي حفيظ العالمي سي ان فوندور، ايلون ماسك سي ان فوندور، مارك زوكربيرغ سي ان فوندور. كاع الناس الكبار كيبيعوا. ضروري هاد المهاره خصها تكون عندك. وفي نظركم علاش الشركه كتسد وكدير فايت؟ شنو هو السبب اللي كيخلي شركه تسد ودير فايت؟ هو ما كتبقاش تبيع. دونك اوبليجي خصك تعلم تبيع. سيتيام بوين، بني علاقات. في نظركم اهم شنو كتعرف ولا شكون كتعرف؟ بجوج مهمين، ولكن شكون كتعرف كتحل لك بزاف ديال البيبان. كمقاول il suffit d'une seule relation، علاقه وحده باش لا كارير ديالك تاكسبلوزي. شخص واحد، علاقه وحده تقدر تبدل لك لا كارير كامله. دابا انت كسالاري خلي علاقتك مزيانه مع لي فورنيسور اللي انت خدام معاهم، تقدر تحتاجهم غدا. خلي علاقتك مزيانه مع لي كوليك صحابك يقدروا يمشيو يخدموا معاك. خلي علاقتك مزيانه مع الباترون، تقدر تدور الايام وتخدم انت وياه. دونك العلاقات elles sont essentielles سمحوا لي باش تنجح كمقاول. وديما ديما ديما اعطي باش تاخذ، ماشي غير تاخذ من الناس، اعطي باش يعطيوك الناس. 8 بوين، نوفر با طون اسبري ا نيمبورت كي، ما تبقاش حل دماغك. واحد المثال، لنفترض انت جالس شاد واحد القهيوه، جا واحد العدو ديالك ما كتحملوش وما كيحملكش، جا يحط لك واحد السكيكره في ديك القهوه، ديك لاطوز اللي انت كتشرب د القهوه، وحرك لك القهوه وعطالك، اش غدير ليه؟ ما دير ليه والو، دار معاك المزيان، عطاك لاطوز ديالك. ولنفترض جا اعز شخص عندك وكب لك السم في ديك القهوه، اش غادي دير ليه؟ هذيك القهوه هي دماغك، ما تبقاش تخلي اللي جا يحط فيها شي حاجه، اللي جا يحط فيها. كمقاول والديك وصحابك يقدروا يديكوراجيوك، ولكن راه ماشي دايرينها بالعاني، راه هما ما عارفينش. راه كون كانوا عارفين غيقولوها لراسهم، غيجيو عندك غيقولوا لك شوف راه البلاد راه ما غتنجحش، راه الحلوه واكلين بيناتهم، راه ما يمكنش تبيرسي، راه ما يمكنش دير. ودماغك كي ابسوربي في الهضره، كي ابسوربي وانت في الداخل الباطني ديال مخك كتبلوكا. يعني دماغك بريزيرفي، ما تحلوش غتحلوا البنادم اللي ديجا وصل فين انت بغيتي توصل. شي واحد وصل لهذاك الريزولطا غيقول لك فلان هاكي درت ليها هاكي، وهذاك سمع ليه. بنادم اخر ما تحلش ليسبري ديالك ليه. 9 بوين واهم بوين بالنسبه لي، ضروري الاخوان دير صلاه الاستخاره. هنا كنستعانوا بالله سبحانه وتعالى. كاينين شي حوايج حنا كنكونطروليو، كاينين شي حوايج اللي ما عمرنا غنقدروا نكونطروليو. اذا ضروري صلاه الاستخاره، وطلب الله سبحانه وتعالى يبين لك واش ديك الطريق ديال المقاوله غتنجح فيها ولا لا. 10 بوين، صغر راسك وما تكونش مغرور. هنا سي ان بوين تري امبورطون. علاش؟ ملي كتكون سالاري كتكون مثلا تقدر تكون ديريكتور دو بنك، يكون عندك فواتور سيرفيس، البيرو ديالك فيه لاكليم، الناس كلهم كيعيطوا عليك السي فلان، كلشي كيحترمك. ولكن اون فوا غتدخل المقاوله بوم غطيح في الواقع، خاصك تعاود تبين ازيرو. كاع داكشي الباك جراوند اللي كان عندك ما تقولش لا انا كنت مدير ديال لا بنك ولا انا كنت هذا. غطيح في واحد التيران جديد، خاصك تعاود تبين ازيرو. نعطيك مثال،
لنفترض انت مدرب ديال الكره كتريني بواحد الفرقه في بريمير ديفيزيون كتلعب تشامبيونز ليغ، عندكم طياره بريفي كتمشيو لي ميور زوتيل، عندكم كلشي موفر لكم ستاف برو، لعابه برو، كلشي كيفهم. بين الليله وضحاها وليتي كتريني بالهوات، وليتي ما كاينش ترونسبور، كتلعب في الحمري كاين الصهد. كيفاش هذيك الفرقه غتعاود تطلع على البريمير ديفيزيون؟ ما خاصش تقول لا راه كانت انايا في بريمير ديفيزيون، خاصك تولي ازيرو ودوك الدراري تعاود تجلس معاهم، تعاود تشرح لهم، وتعاود تبدا وتعاود تحط الخطه ديالك. وهنا لو مايند سيت كيدخل، خاص ضروري يكون عندك واحد المايند سيت مهم. هنا خاصك تقرا دي ليفغ، تحضر دي كونفيرونس، تحضر دي مينتورينغ، دير دي فورماسيون لين، خاصك تتعلم على لونتربرونيا، تبدل لو مايند سيت، تولي ليدر باش الناس اللي معاك يتبعوك. 11 بوين، ديسكوتي افيك تا فامي، خاصك تجلس مع عائلتك، الناس اللي مزوجين تجلسوا مع عيالاتكم، غتقول لها شوفي الا كنتي مولفاني كندخل مع الخمسه، انا نقدر ما ندخلش مع الخمسه. الا مولفه كندوزو ويكاند ماتش فين، راه ما غيبقاش داكشي. الا مولفه راه كنجيب الدراري من المدرسه، نقدر ما نمشيش نجيبهم. حياتك غتبدل، ما خاصهاش تكري لك دي بروبليم في طافي فاميليال. خاصكم تجلسوا وديسكوتيو على التضحيه اللي خاصكم تخلصوا، الضريبه اللي خاصكم تخلصوا باش توليو عائله ديال المقاولين. 95% ديال الناس اللي تفرجوا في هاد لا فيديو ما غيديروا حتى شي حاجه من هادشي. انا كنهضر مع دوك 5% اللي غادي يديروا، دوك 95% غيبقاو عندكم افكار اللي ما عمرهم غادي يطبقوا. غتبقى تقول كانت عندي واحد الفكره ديال واحد البروجي، كنت فكرت في هذه وداك دارها وهذه وما درتي والو، ما دزتيش للتطبيق، بقات فكره. كنهضر مع دوك 5% اللي غادي يطبقوا، 5% اللي غادي يطبقوا هادشي اللي قلت، واللي عندهم الروح ديال المقاوله والروح ديال المغامره. توكلوا على الله خوتي، وإلا ما استسلمتوش راه ما عمركم غادي تفشلوا.